مجموعة عالم المعرفة M du savoir. محمد العصامي. السلام عليكم. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا كيفاش نكرييو اون ليست دو ديفوزيون في الواتساب. من المعروف اننا بعض المرات كنبغيو نصيفطوا ميساج واحد نصيفطوه على بزاف ديال الناس، بزاف ديال لي كونتاكت عندنا في الواتساب. الوغ باش نبقاو نصيفطوا كل ميساج واحد نصيفطوا على هذا وعاوتاني نخرجوا ندخلوا نصيفطوا لواحد اخر ولا نبقاو كنسيليكسيونيو واحد بواحد، يمكن حتى لا ديسكسيون ديالنا غادي تعمر بزاف ديال الاسماء. الوغ كاينه طريقه اللي هي سهله وسهله جدا اننا نصيفطوا ميساج واحد، يمكن نديروا ميساج واحد ونصيفطوا حتى ل 255 او 256 ديال الناس في ضربه واحده. غادي نشوفوا كيفاش نمشيو للواتساب. Sélecteur d'app, enregistreur, WhatsApp, activé. Web, modifié, bouton. بعد ما كندخلوا للواتساب كنبالايو حتى كنلقاو ليست دو ديفوزيون. Discussion, nouvelle, rechercher, discussions archivées, liste de diffusion, bouton. ليست دو ديفوزيون كنكليكيو عليها. Liste de discussion, bouton de retour. كنبالايو عاوتاني من الشمال لليمين. Liste de diffusion, en tête. Vous devriez utiliser les listes de diffusion pour envoyer un message à plusieurs personnes à la fois. Seuls les contacts ayant plus 2 1 2 6 6 2 8 0 8 3 8 8 dans leur carnet d'adresse recevront vos messages envoyés via liste de diffusion. فوالا هو شنو خلنا هنا اننا نديرو اون ليست ديفيزيون باش نصيفطو ميساج واحد لبزاف ديال الناس، ولكن الناس اللي هما عندهم في الكونتاكت ديالي، يعني اللي مسجلين الارقام ديال الناس عندهم، الارقام ديالي الرقم ديالي عندهم. الوغ نزيدو نبلايو من الشمال اليمين. Nouvelle liste, bouton. نوفل ليست، هادي باش نكريو اون ليست. الوغ غادي نكليكيو هنا Nouvelle liste, annulé, bouton. انولي. Destinataire, 0 sélectionné sur un maximum de 256. En tête. فوالا مازال ما مسيليكسيوني حتى شي واحد، انا غادي نحاول نسيليكسيوني واحد جوج او ثلاثه ديال لي كونتاكت. هنا كيقول لي مازال ما مسيليكسيوني واحد حتى شي واحد. Créer, estomper, bouton. هي استومبي لان مازال ما سيليكسيوني حتى شي واحد. Rechercher, champ de recherche. هنا الا بغيت نكليكي ونغوشيرشي على دينو، يعني بالاسماء، يعني الا بغيت ندير اون ريشيرش على هذا في لا ليست دي كونتاكت اللي عندي. Seuls les contacts ayant plus 2 1 index, ajustable. اندكس هنا الا بغيت نبغي نقلب على هذا بالحروف، يعني نقلب في السي ولا نقلب في الدي ولا نقلب في هذا، انا غادي نمشي غير لي كونتاكت اللي عندي قرابين. Abbrahim Arabe, point de suspension. Sélectionné, Abdelhafid, header, Iam, sélectionné, Abdelhafid, header, Iam using one. الوغ سيليكسيوني جوج الناس، يعني الا بغينا نسيليكسيوني حتى 256 واحد، يعني اقصى حد هو 256 واحد. انا سيليكسيونيت غير جوج باش نشوفوا كيفاش غادي نديروا نكريو هذا لا ليست. كنرجعوا للراس. Annulé, annulé, bouton. انولي. Destinataire, 2 sélectionné sur un max, créer, bouton. هنا ولات لي كريي بوطون، غير كنكليكي. Liste de diffusion, saisissez un message, champ de texte, caméra, bouton. ها هي لا ليست دو ديفوزيون تكريات. الوغ Partagez, liste de diffusion, bouton de retour. فوالا في الراس كنلقى ليست دو ديفوزيون بوطون دو روتور. Message, participant, Abdelhafid, Abdrahim, en tête. فوالا هنا كتجيني بميساج. الوغ هنا غادي ندخلوا لهاد الميساج نشوف. Message, bouton de retour. Info de la liste, en tête. انفو دو لا ليست. Nom de la liste, champ de texte. هنا الا بغينا نعطيوها ان نو نشوفوا. Champ de texte, modification en cours, nom de la liste, point d'insertion au début, نديروا لا H majuscule, chiffrement, les messages A majuscule, نديروا لا A majuscule, réseau IAM, R, E, Z, Z, E, E, R, R, هنا نديروا لا ازير، يعني غير اسم هكذا، يعني ممكن تكتب هنا فيه اصدقاء ولا عائله ولا عيد ولا المهم كنا نباركوا به العيد، يمكن بزاف ديال الامور غادي نشوفوا. المهم ديك الساعه chiffrement, modifier, Abdrahim Arabe, Abdelhafid, liste des destinataires, effacer le texte, champ de texte, info de la liste, message, bouton de info de la liste, champ de texte, effacer le texte, liste des destinataires, Abdelhafid, Abdrahim Arabe, modifier la liste, chiffrement, les messages A, Z, A, Anatole, message, bouton de retour, info de la liste, en tête, champ de texte, modification en cours, AZ, mode caractère, point d'insertion à la fin, terminé.
كنمشيو بيدينا في اليمين ديال البوطون هو كنلقاو تيرميني كنكليكيو عليها. Terminé. Modifier la liste. Point de suspension. Bouton. هنا راه تسمات عندنا لا Abrahimdar, Abdel, liste des destinataires. Azé. Champ de texte. هي ولات سميتها ازار. يعني هنا فاش Info de message. Bouton de retour. يعني فاش كنرجعوا للراس كنوليو نباليو من الشمال لليمين باش نشوفوا شنو عندنا. Info de la liste. En tête. de la liste. Azé. Champ de texte. هذه سميتها ازار. Liste des destinataires. 2 de 256. En tête. عندي جوج سميتها Abdelhafid. Header. Iam. Abrahimdar Arabe. Point. Modifier la liste. Point de suspension. هنا Bouton. الا كليكيت وبغيت نزيد او نقص كنكليكي هنا وكنزيد. الا بغيت نزيد دانو ولا نقص دانو. Chiffrement. Les messages envoyés dans cette liste de diffusion sont protégés avec le chiffrement de bout en bout. Touchez pour plus d'informations. يعني ما بقى هنا حتى شي حاجه لان الامور هنا سهله وبسيطه ما كاينش بزاف ديال الامور فيها. Message. Bouton de retour. Message. Liste de diffusion. Bouton de retour. Azé. Participant. Abdelhafid. Abdrahim. En هي tête. ولات سميتها ازي ما بقاتش عندنا ما بقاتش تما فيها ميساج غير ميساج. Azé. Les messages envoyés dans cette liste de diffusion sont désormais. Vous avez créé une liste de diffusion avec 2 destinataires. 1. 34. Partager fichier. Bouton. فوالا هاد بارطاجي فيشي من هنا كيمكن الا بغينا نصيفطو صوره او فيديو او شي حاجه بحال هكذا هنا كنخدموا هذا لان ما يمكنناش نترانسفيريو بحال دابا عندي صوره في الواتساب وبغيت نترانسفيرها لهاد لي ليست دو ديفيزيون ما عنديش كيفاش نديرها. الوغ اش كنديرو كنونغوجيستريوها في الفوتوتيك ديالنا وكندخلوا لهنا لهاد Partage alerte. Appareil photo. Bouton. بارطاجي فيشي. Bibliothèque photo et vidéo. Bouton. من هنا كنكليكيو وكتدينا الفوتوتيك ديالنا ويمكننا نجيبو فيديو او اوديو او فيديو او صوره من الفوتوتيك ديالنا ونبارطاجيوها. بغينا نبارطاجيو ان دوكيومون نيت هنايا نكليكيو عليه غيدينا الفيشي ولا ملي غنجيبو لو دوكيومون. Localisation. Bouton. لوكاليزاسيون الا بغينا هذا نديروا لا لوكاليزاسيون يعني كيفاش نحددوا الموقع ديالنا فين نصيفطوه لهم. Contact. Bouton. كونتاكت هنا الا بغينا نبارطاجيو لهم شي كونتاكت ولا شي حاجه بحال دابا واحد الرقم بغيت نبارطاجي لواحد المجموعه ديال الناس يمكننا نبارطاجيه من هنايا. Document. Appareil photo. Bouton. Appareil photo. Document. Local. Contact. Annulé. Annulé. Bouton. Liste de diffusion. Bouton de retour. ليست دو ديفيزيون بوطون دو روتور. هنا يمكن لي عاوتاني نكتب ميساج نكتبو كتابيا ويمكن لي نكوبيه من مره من جهه واحده اخرى نجيبو نكوليه هنايا يعني المساله هذا. ولكن بالنسبه لي زوديو ما عندناش كيفاش نديرو ترانسفيريهم الا في حاله واحده ان نديو شي ابليكاسيون ونردوه فيديو. كاين لي زابليكاسيون بحال اش كيو ريكورد ولا بحال اي بلاي ولا شي حاجه كدار له الصوره وكتنديو الفوتوتيك ديالنا ومن تما كنجيبوه. يعني هذه هي المسائل اللي ممكن كيفاش نبارطاجيو منها. الوغ غادي نخرجوا. Liste de diffusion. Bouton de retour. Liste de diffusion. Discussion. Bouton de retour. Voilà. Liste de diffusion. Modifié. Azé. Abdelhafid. Abdrahim. Bouton. هذه لا ليست Action disponible. لا ليست دي ديفيزيون الاولى ويمكن اون ليست واحده اخرى. Plus d'infos. Bouton. 1 sur 1. هذه Action disponible. دي زانفو Nouvelle liste. Bouton. هذه نوفيل ليست نكليكيو هنا عاوتاني نديرو اون ليست واحده اخرى. يمكننا نديرو جوج وثلاثه واربعه وخمسه ديال لي ليست وفوق ما نحتاجوهم هذا كيبقاو هنايا. ولكن كيفاش غادي ندخلوا لهاد لي ليست دو ديفيزيون ولا نخرجوا. Discussion. Bouton de retour. Discussion. Modifié. Bouton. فوالا دابا راني في الواجهه الرئيسيه ديال الواتساب Discussion. Nouvelle. Rechercher. Discussion. Liste de nouveau groupe. مصدر التقنية. Source tech. Message vocal de nouveau groupe. Bouton. يعني ما كايناش الاسم ديالها ولكن فين كاين هاد ليست دو ديفيزيون راها نيت Liste de diffusion. Bouton. ليست دو ديفيزيون. يعني باش ما نقلبوش عليها في لا ديسكسيون راه فوق ما غنحتاجوها غنمشيو ليست دو ديفيزيون كنكليكيو Liste. Discussion. Bouton de retour. كيما كندخلو Liste de كنبغيو diffusion. Modifié. Azé. Abdelhafid. Abdrahim. Bouton. فوالا لقيناها. Action disponible. مثلا عندنا واحد Plus d'infos. Bouton. Nouvelle liste. الا عندنا واحده اخرى كنزيدو نبلايو كنلقاو الاسم ديالها واي ليست دو ديفيزيون بغيناها كتكون عندنا مسميه كنكليكيو عليها وكندخلوا ليها. Plus d'infos. Azé. Abdelhafid. Abdrahim. Bouton. هذه لا ليست Action disponible. بغينا نافاسيو هاد لا ليست دو ديفيزيون ما بقى عندنا ما نديرو بها كنبلايو بصبع واحد من الفوق. Supprimer. سوبريمي كنكليكيو ما بقاتش مشات لا ليست دو ديفيزيون. Nouvelle liste. Bouton. كتبقى عندك Nouvelle liste. Modifié. Bouton. Nouvelle liste. Bouton.
هنا الا بغينا عاوتاني ناجوتيو ليست واحده اخرى كتخرج لنا نوفيل ليست. الوغ واحد المساله اللي هي مهمه قبل ما نختموا بالنسبه لا ليست دو ديفيزيون. مثلا عندي 200 الناس درت اون ليست دو ديفيزيون وصيفط لهم ان سول ميساج او فيديو او المهم او صيفط بزاف ديال الامور هذا اللي غنعرفوها مزيان بان هذيك لا ديسكوسيون كتبقى عندنا. يعني واخا نمسحوا لا ليست دو ديفيزيون الا مشينا لاي كونتاكت منهم ودخلنا الكونتاكت ديال الواتساب ومشينا كليكينا غنلقاو داك لو ميساج باقي تما. الوغ اللي مهم هنايا فاش باش ما يعمرناش بقينا كنديرنا دي ليست دو ديفيزيون بقينا كنصيفطوا بزاف ديال لي ميساج باش ما يعمرناش الواتساب مره خصنا نمشيو للريغلاج ونيفاسيو توت لي ديسكوسيون باش ما يتستوكاناش بزاف ديال لي ديسكوسيون في الواتساب ديالنا. هذا ما يمكن يتقال على لا ليست دو ديفيزيون. شكرا على المتابعه والى اللقاء.